سم جهازا كهربائيا منزليا تستخدمه كل يوم تقريبا. كل يوم. ثلاجة. كل يوم. كل يوم. ثلاجة. ثلاجة. الثلاجة. الثلاجة. وصح. والثلاجة رقم 2. شو تقولين إياه؟ التبريد أو ال split. شنو؟ التبريد أو التبريد، جهاز المكيف. إذا موجود. قرر عمر مع من؟ ها؟ مع من نلعب؟ اوف اوف هالشكل تقول لك. لا لا، تفضل اخ عمر وتفضل اخت ايلاف. ويلا الكبرشي، برافو، قاعد يلعبون الكبرشي. الساري عاصم. عاصم، سمي لي جهازا كهربائيا منزليا تستخدمه كل يوم تقريبا. قال مكيف الهواء والثلاجة، وبعد الغلاية. الغلاية. الغلاية مال الماء. مال الماء. الغلاية مال الماء. غلاية الماء.